أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات يا آمنوا أنفقوا يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه ولا ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمضوا فيه. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه ولا تت ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمضوا فيه. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه ولا تيمموا ولا تيمموا ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. واعلموا أن الله غني حميد. واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. والله واسع عليم واسع عليم. والله واسع عليم दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ومما أخرجنا لكم من الأرض. ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. ولا ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه آه، إلا أن تغمضوا فيه لستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. कैसा दोबारा पढ़ाइएगा ولا ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. ولا تيمموا الخبيث ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. ولستم بآخذيه إلا بآخذيه में मत नहीं है। ولستم بآخذيه जी ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه إلا أن تغمضوا فيه. إلا أن تغمضوا فيه
واعلموا أن الله غني حميد. واعلموا أن ال- واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. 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 والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. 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 والله واسع عليم. والله واسع عليم. والله واسع عليم. والله واسع عليم.